السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيفكم أعزائنا طلاب الصف الرابع من جميع أنحاء تركيا معكم الآن تيماء العيسى من منصة تيماء التعليمية تيماء بلاتفورم وناهوش كالتنس أهلا وسهلا فيكم طلابي الرائعين بدرس جديد من دروسنا لليوم يلي هي تيست لمادة الفن طبعا هذا التيست جدا مهم ليش لحتى نروح على المذاكرة ونحن جاهزين ومستعدين مية بالمية. بيكي هذا التيست أه كتير سهل مكون من 15 سؤال يلي بدي اياه منكم تجربوا تحلوه اول شي مره لحالكم وبعدين تجوا تحضروا هذا الفيديو السؤال يلي بتلاقوا فيه غلط بترجعوا بتراجعوا درسه كله. الله اشتكى او زمان هايدي باشله يلم يلا لنبدا مع بعض شو منقول بدايه بسم الله نبدا طبعا انا هون حاطط لكم هيك جمله كتير لذيذه وبسيطه شو عم نقول فيها يلدزلار جيبي بارلك رح نصير لامعين مثل النجوم ولكن امتى؟ لما نحن بندرس دروسنا وكمان بنحل تيستاتنا وبنكون جاهزين للمذاكرات. طيب عم يقولوا لنا او السؤال الاول ماغمونن يار يوزوني تشيك يعني مع ظهور الحمم البركانيه على سطح الارض اشاد كلادن هانجيسي أين هي من اللي موجودين في الاسفل اولو شرب بتتشكل او بتتكون. عم يحكونا بداية اول خيار اشك اوفالار اللي هن السهول طبعا ينلش بشك عم بيقولونا فاديلار الاودية طبعا ينلش شكة عم لنا مارالار المغارات طبعا غلط ولكن اين هي الصح يلي هو يناردا كونيسي لافلار شو هنن هو المخروط يلي بنوجد بفوهة البركان تمام؟ اذا هذا هو الجواب الصحيح اصلا من وين بتطلع الحمم البركانية من هذا المخروط هلا بنجي للسؤال الثاني اكنجي سورو او اللي عم يسال شو يعني مخروط شايفين البركان وقت بيكون هيك صح هيك البركان بيكون هذا الشكل اسمه مخروط هون فوهه البركان هون بقى الحمم البركانيه اللي راح تطلع هيك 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 من من قلب البركان هلا اكنجي سورو عم يقولوا لنا فيه كياتشلار لا الجلي يعني حول الصخور اولارك اشادك لاردان هانجسي اين هي من التي في الاسفل من اللي موجودين في الاسفل يا يعني خاطئه تعالوا نقرا الخيارات مع بعض بيرنجي اول خيار بيرنجي جمله هي بدي اروح فيها استنوا لالفه هيك صار تمام عم بيقولوا توبرا اذا نحن حفرنا بالتربه بيلي ولاشابيليريس فينا نوصل للصخور طبعا صح كياتشلار الصخور توبراكتان من التربه دهايو مشاك يعني طريه أكتر في ضيانك سزدر وما بتتحمل هاد الحكي صح طبعا لا تعالوا نكمل الخيارات أتش كريدكي صويب يعني الحمم البركانية التي موجودة في كرة النار صويب بتبرد كطلاش مصيلة وكمان مع أسوتا بتبرد وبتقسى أولو شرط بتتشكل طبعا صح هي أصلا الكياتشلار بتتشكل بهاي الطريقة لما بتبرد الحمم البركانية وبتتقسى فبتتحول لشو لكياتش هلا كياشلار الصخور منيرالدان من المعادن يادا او كيا بارشا او من قطع الصخور الكبيرة ميدانا غيلير بتجي على الوسط طبعا هذا الحكي صحيح اذا شو الخيار الغلط بيشك يلي عم يقولولنا فيه انه الصخور هي ارق من التربة وكمان هي ما بتتحمل لا غلط هذا الحكي لانه يعني اصلا الكياشلار في منهم بحص في منهم حجرات في منهم مثلا كثير امور تانية واصلا يعني التربة ممكن تكون هي نوع من انواع الكياج متل مثل ما اتفقنا لانه كلمة الكياج بتطلق على كذا نوع من انواع الحجارة والصخور اما كلمة الصخر القاسي الكبير بحد ذاته شو هي كايا اسمه طيب هلا منروح لا سورو او السؤال الثالث عم يقولوا في ايكونوميك دياري اولان كاياج الصخر يلي له قيمه اقتصاديه في لري وللمعادن ني أود فيريلر شو الاسم اللي بينعطى عم يقولوا بالخيارات اول شيء عندنا كلمه توبراك يلي هي التربة اصلا فوسيل مستحاثة كايا صخر هدول إلهم قيمة اقتصادية شي؟ لا ما إلهم قيمة اقتصادية ولكن المعادن إله قيمة اقتصادية طيب أعطيكم كم مثال عن المعادن مثل الألطن الذهب جمش الفضة مثلا هدول مو معادن الماس مو معادن كلهم معادن هدول هلأ دور دون الصورة أو السؤال الرابع بيقولون في تاشلرن تيك رانك تان أولش مصنن نادني سبب تشكل الحجارة من لون واحد أشاد كيلاردان هانجي سدر هي من التي في الأسفل عم يقولون ايش اندبي داخلهم هيتش مينيرال أول ما يكون جواتهم أبدا معادن طبعا يانلش هذا الحكي أصلا الصخور بتتشكل أو بتتكون بشكل أساسي من المينيرال لار صرنا حافظين هاي المعلومة مثل اسمنا جناشتي بالشمس تشوكال إنه تضل بالشمس كتير طبعا يانلش هاي العلاقة بير تشيشيت منيرالدان oluşması انه هي متكونة او متشكلة من نوع من انواع المعادن طبعا هذا الحكي هو الحكي الصحيح لانه المعدن هو اللي بيكسب الصخر او الحجر كل خواصه الفيزيائية هيج جونيش جور ميسي انه هي ما تشوف شمس ابدا غلط هذا الحكي اذا جوابنا الصحيح جي شك بيش نجي الصورة او السؤال الخامسة بيقولونا في اشادكي منيرال لاردان مادا لاردن عفوا من وين جبت أنا اخدت على لساني اشادكي مادا لاردن من المعادن التي في الاسفل ايكونوميك ديري يعني قيمته الاقتصادية عندو شك اولان هانجي سدر يعني انا واحد بتكون اقل شي قيمته الاقتصادية تعالوا لحتى نقرأ مع بعضنا ونشوف عم يقولولنا آلتن الذهب الومنيوم الالمنيوم الماس الالماس قمش الفضة طبعا وأكيد وصحيح مثل ما أنتم قلتو أنه جواب بشك هو أقل قيمة اقتصادية الألومنيوم أما الباقي قيمته الاقتصادية عالية يعني تخيلين مثلا لو الواحد معه ألماس كان لساته هون لا كان وين راح راح عمل سياحة في منطقة ما في جزر المالديف مثلا هلا ألتون جسورو أو السؤال السادس عم يقولون فيه أشادة فيريلان لاردان من المعطيات التي في الأسفل هانجسي أنا وحدة بيناتهم منيرالار ايشن سيلين ماز ما بتنقل من أجل المنيرالار تعالوا نشوف عم يقولوا لنا في الطبيعة جنال دي عادة كتها دي بلونور. بتنوجد في حالة قاسية شو يعني كتها يعني صلبة بير فيا بير دان فازلا يعني من واحد أو من أكثر من واحد منيرال بير أرايا جال مسيلة لما بيتجمعوا هدول المنيرالار وبيجوا كل ياتون لنفس المكان بيتجمعوا مع بعضهم البعض كياتشلار قولو تتشكل الصخور yapay olan maddelerdir. Hennen mavad musanna Taşların değişik renkten oluşmasına neden olurlar. Bisiru sebep inno el hicara tetkavan min elvan muhtelifet. طيب هلا هنا شو عم بيقولوا لنا عم يعني ما بتنقال اول شيء طبعا المينيرالر لهم علاقه بانه الحجاره كل حجر يكون له لون معين ويكون له قساوه وطراوه معينه ويكون له خواص فيزيائيه معينه وطبعا كمان المينيرالر لما بيتجمعوا مع بعضهم البعض وبيجوا مع بعضهم البعض بيشكلوا كاياتشلر هذا الحكي كمان صح ولكن هل هن عبارة عن يباي أولان مادة هل هن مواد مصنعة طبعا غلط بالعكس المينرالر هن اللي بيصنعوا أو بتتشكل منهم الصخور فهن المواد طبيعية موجودة بالطبيعة يعني مو نحن اللي بنقدر نصنعهم تمام إذا هذا الحكي يعملش هن بدهم سيلينماز يعني يلي ما بينقال واللي ما بينقال هو جاي شكا طيب هلأ يدي نجي صوره السؤال السابع يا ابطال عم لنا في اتموسفير ده يعني في طبقه الاتموسفير من طبقه الاتموسفير اللي هي طبقه الغلاف الجوي اشاد كلادا من التي في الاسفل هانجسي انا واحدة بيناتهم بولون ماز يعني ما بتنوجد كيات طبعا انا رح اضحك بس يلا سو بهاره بخار الماء اوكسجين اللي هو الاكسجين كاربوندي دي اوكسيد طيب الكيات الصخور والحجارة والتربة بتنوجد شيء بالأتموسفير بطبقة الغلاف الجوي تخيلوا أنتم ماشيين بالطريق مثلا هيك فجأة جاي حجرة طايرة هيك أو الحجارة والصخور وهيك عم يطيروا مع بعض من بعض طبعا يعني ما إذا جواب أه شك هو الغلط بلون ماز هلا سيك الزنجي صاروا عم يقولوا لنا فيه دنيا نن إن كاتمانة هانجي سدر يعني أكثر طبقة حارة في الكرة الأرضية هي كاتمان يعني طبقة هانجي سدر انا وحده بيناتهم طبعا كل عيطنا نعرف الجواب ولكن خلونا نقرا الاسئله نقرا الخيارات اغر كره سو اتش تاش كوري يعني تخيلوا مثلا السو كوري تكون هي ان سجك كاتمان صح طيب طبعا مو صح عم بمزح معكم الجواب صحيح اغر كره طيب هذا السؤال اصلا لازم تعرفوه انتو من صف الثالث الطلاب اللي ما حاضرين صف التالت او يعني ما اخذوا معلومات منيحه بصف الثالث خلص انتم هلا بقى صرتوا بتعرفوا هي المعلومه جسورو <applause> او السؤال التاسع عم يقولوا في لا الجلي حول الصخور اشاد في من المعلومات المعطاة في الاسفل هانجيسي انا وحده بيناتهم خطا كياتشلار اشنب بتنحس او بتتاكل بارتشا لنرك بتتقطع قصص سوريدا بفتره قصيره توبرا دونشر بتتحول لتربه طبعا هذا هو اللي غلط لانه ما بدها فتره قصيره بدها فتره منيحه لانه هي هي الصخور بتتحول لتربه بفعل العوامل الخارجيه مثل مثلا الحس عن طريق الرياح روزجار عن طريق مثلا الاكار سولار كمان الانهار الى دور بهذا الموضوع بشكا عم يقولوا كمر الفحم في مرمر الرخام برار كاياتر كل واحد فيهم هو عباره عن صخر بالاساس طبعا صح ألطن الذهب بلاتين نوع من أنواع المعادن اللي له قيمة اقتصادية بور معدن البور اللي موجود كتير بتركيا كمر الفحم ايكونوميك ديري اولان لاردر معادن الون قيمه اقتصاديه طبعا دوره اخر خيار عم كرالر لنا كارالاري اولوشتوران تمال بارتشالار القطع الاساسيه اللي بتشكل اليابسه لاردر عباره عن صخور طبعا صح اذا الجواب الغلط هو آ شكه هلا بنيجي لا اونونجو سورو سؤال العاشر عم يقولولنا في كيات في مينيرالدان بيك تشوك الاندا يرار لنلر يعني منستفاد بكتير من المجالات من المعدن ومن الصخر أو الحجر أشاد كلاردان هانغسي. أين من التي في الأسفل بون لاردان بيري يعني هي مانا وحدة بيناتهم طيب عم يقولوا هون هي كالر فيسوس اشيا سي تنعمل اشياء الزينه والهياكل طبعا صح باستخدام الحجاره والمينرال بيقولوا لنا اشياء في ماكينه يا كلنلر تستخدم في انشاء او صناعه الماكينات والاشياء يا رك كلنلر تستخدم في الحرق طبعا معدن او حجر الفحم يلي هو معدن الكمر بيستخدم في الحرق طبعا صح هلا هون عم بيقولوا لنا جان لنن كثير من الكائنات الحيه تك بيسين هو مصدر غذاء الوحيد معقول هذا الحكي في حدا بيتغذى على الصخور والحجاره طبعا يا الله هذا الخيار الغلط ده شك هلا اون بيرينج الصوره عم لنا في ضال الامواج بيتكي كوكليري جذور النباتات كار الثلج فيامور والمطر سولر يعني مياه المطر والثلج روزجار الرياح ديشمي، تغير درجات الحراره اكار سولار أه اللي هن عباره عن الانهار كيلاردان يعني من اللي موجودين في الأعلى كاج تاني سنن كم وحدة بيناتهم كاياج لرن أشن هي عبارة عن حث الصخور والحجارة أو تآكلن بارتشالان مصنا لحتى أنهم يتفتتوا ويتقطعوا ايت كيسي يوجد إلهم تأثير كلياتهم بيأثروا على الصخور كلهم بلا استثناء الجواب بيشك بنجي على اون اكينجي صورو عم يقولوا فيو كيالار اللي هن مناطق اليابسة أو عفوا الكايا اللي هي الصخور فاركل شكل بشكل مختلف رينك بيلون في بيوك لوك وفي حجم كبير أو صغير بنون نديني سبب هذا الشيء أشادك كيلاردان من اللي موجودين في الأسفل هانجي سدر أنا دنيا مزن شكلين يوأرلاك أو إنه شكل الكرة الأرضية مدور هل هذا الحكي له علاقة بأنه الصخور تكون بلون مختلف وبشكل مختلف وبحجم مختلف؟ لا ما إلى أي دخل أتموسفير دي يعني في طبقة الغلاف الجوي هذا لارى ميدانا جالمسة أنه تجي الحوادث الجوية اللي بتصير لا من طبقة الأتموسفير اللي هي طبقة الغلاف الجوي طبعا ما له علاقة هذا الحكي. كارالرن ده أز يار إنه المناطق اليابسة تغطي مكان أقل طبعا هذا الحكي ما علاقة كمان كياتشلرن إتين ديكي فاركلو، منيرالرن أولماس وجود معادن في داخل الكياتشلر أو الصخور بشكل مختلف طبعا المعادن هي اللي بتكسب الصخور اللون المختلف والشكل المختلف والحجم المختلف إذا هذا هو الجواب الصحيح طبعا هاي المعلومة صار حافظينها مثل شو مثل اسمنا هلا اون اتنجو سورا بيقولوا لنا القشرة الارضية اولوشتوران كايا في على الحجارة والصخور اللي مشكلتها ني اد شو الاسم اللي بينعطى الهم طبعا كاياتش مو شكل مو بحص ولا بوز ولا قطع البوز الجليد ولا كوم ولا الرمل ليش لانه اصلا كاياتش هو بينعطى للحجاره وللصخور والشكل، ولا الشكل الكوم ولا حتى لكل هدول القصص نحن بنقول عليهم كاياتش اصلا تمام طيب اون دنجو سورو تعالوا نشوف شو عم يقولوا فيه عم يقولوا بهذا السؤال بينجس طبعا عنا بعض الجمل نحن بدنا نقراهم بعدين نشوف شو طالبين مننا كياج لرن بارتشالان مصيله يعني مع تقطع او تفتت الصخور او الحجاره كصب يرسوريج يعني بتتشكل بفترة قصيرة، ثانية التاني يار يعني القشرة الأرضية اندش دشكاتماننا سران إرتدر، هو الغطاء اللي ملفوف على الطبقة الخارجية في سطح الكرة الأرضية، يقولون لنا يار يوزند جون جامللون الكائنات الحية اللي موجودة على سطح الأرض إيشن، مشان تستمر بالحياة جريكلي بير ماددر هي مادة لازمة. طيب تعالوا نشوف شو عم يطلبوا او شو عم يقولوا لنا طبراك اتشين من اجل التربه يوكاردا وريلان لاردان من المعطيات التي في الاعلى هانجيسي سي انا وحده بيناتهم يادا هانجي ليري او أنا هي منهم دور ودور بيكونوا صحيحين طبعا اول شغله مثل ما اتفقنا انه التربه ما بتتشكل بفتره قصيره هيدا نفس السؤال اللي فوق كسابيرسوريتش ايتشينده اولوشر في فتره قصيره طبعا يا مش هذا الحكي ليش لانه بدا وقت لحتى تنحس بالرياح بدا وقت لحتى مثلا يصير في عوامل خارجيه مثل الاكارسو الانهار مثل مياه مثلا الامطار والتلج مثل مثلا مياه مثل الخيارات اللي حكيناها كمان فوق جذور كتير شغلات لا جذور نباتات ما علاقه بهي الشغله جذور نباتات العلاقه بالصخور اما بالنسبه للتربه بتتشكل عن طريق تاكل الصخور وحس الصخور عن طريق شو الرياح وعن طريق كمان العوامل الخارجيه مثل المياه وهي القصص كلهم ال دور بحس الصخور طيب انا هي اللي صح بس انه هي بتغطي الطبقه الخارجيه اول طبقه خارجيه على سطح الارض طبعا صح وكمان الجواب الثاني صح انه هي إلى علاقه في استمرار وجود الكائنات الحيه على سطح الارض ليش لانه اصلا نحن ما فينا نعيش بلا اكل وشرب طيب لو ما كان في نباتات عم تنزرع بهي التربه في حيوانات رح تقدر تتغذى وتعيش لا لما بتموت الحيوانات بتموت النباتات نحن كيف بدنا نعيش ما بنقدر نعيش صح اذا الجواب الصحيح هو الكنجي يعني جي شك الخيار جي هلا بنجي لا بيشنج اللي هو احلى واسهل سؤال عم بيقولوا لنا يا ريوزون دكي كارالار المناطق اليابسه التي على سطح الارض دنيا مزن يعني لكرتنا الارضيه يوز يرمي دوكوزونو يعني تسعة وعشرين بالمية منها كابلار بتغطيها طيب لما بتكون اليابسة بتغطي تسعة وعشرين بالمية من سطح القشرة الأرضية معناتها الباقي شو؟ الباقي مي صح؟ أو زمان على حسب هذا الشي دنيا أوزرندي فوق الكرة الأرضية سولارن كابلد ألان المجال اللي بتغطي المياه يوز دي كاتشتر قديش بالمية طبعا هو 71 هو كمالة 29 للمية تمام أو زمان هذا هو تستنا لليوم مثل ما شايفين كتير حلو وكتير سهل ومميز ادرسوا بشكل كتير منيح حاولوا أنه أنتوا تصححوا المعلومات الغلط اللي كنتوا حالينا بتمنى لكم كل التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته